Hi guys، كيفكن؟ واليوم رجعنا لكم بتحدي جديد، واليوم حنلعب لعبة ال imposter. وهلا حمزة حيبلش يوزع الاوراق. من عند مين حنبلش؟ من عند يويو. يلا يويو. ادينا كلمة. كاميرا. كاميرا. عدسة. ضوء. استوديو. حيط. Outdoor. Out، okay، outdoor. تليفون. Okay. قالت الجملة اللي كنت Mic، okay. Design. Okay، design. يلا حمزة. حمزة. تليفون. تلفزيون. TV، TV. اي لو هلا حنعمل round ثاني، okay؟ من بعد هيدا ال round بدكم تقولوا مين هو ال imposter. يلا. يلا يويو. بده يحاولوا يعرفوا مين هو ال imposter، يعني انه هن عم بيقولوا اشياء قريبه، ال imposter بيكون عم بيقول اشياء بعيده. شو قال؟ Stand. Stand، okay، برافو. Party. People. بدي اقولها. Event. طاولة. ترتيب. Okay، او decoration او شيء هيك. فادية. حكي. Okay. فيها. شو؟ Meeting مثلا، meeting، okay. Music. Music، okay، songs او شيء. عوينات. Okay. حمزة. بسام. طيب، مين ال imposter؟ أنا شاكة. حمزة. حمزة. أنا شاكة بحنان. حنان. Okay. حمزة. لا، أنا شاكك بليان. حنان. طيب، okay. حنان، انت بمين شاكة؟ بيويو؟ كله شاكك بحنان، انت بمين شاكة خانو؟ بحمزة. بحمزة؟ أنا بحمزة. طيب، كلكم الخسرانين لأنه أنا ال imposter. حمزة. مصور. بس ايه حلوة هاللعبة، نحن بنبقى عم نلعبها بالبيت على طول، ما بنشبع منها. إذا حابين نعطيكم أفكار جديدة وألعاب جديدة اكتبوا لنا بال comment، ونحن على طول قدها وحدكم وبنعطيكم أفكار.